السلام عليكم. اليوم فيديو جديد، وهذا الفيديو سيكون حول فتح Royal Pass وفتح الباكيجات في الببجي. وقبل أن نبدأ بفتح ال Royal Pass سنقوم بالشحن أولا. من بعد الشحن غادي نرجع لكم، حيت ما كنشحنش أنا من الداخل ديال ببجي، انما غنمشي للموقع الرسمي ديال ببجي موبايل وغادي نفتحوا بعض الباكيجات وغادي نشوفوا الحظ ديالي وديالكم، شكون اللي حظو زوين، واش انا ولا نتوما. والان رجعت لكم بعد الشحن، سنقوم بفتح Royal Pass. اول حاجه غنديرو هي نفتحو Royal Pass. بسم الله. شراء البطاقه، غادي نديرو ال level 50، نديرو هكا الخصم، نديرو تما الخصم. الحمد لله. ها ها. زيد زيد داكشي اللي بيت باقي معطاوش ليا هنايا. والله ما تقولش ليا باقي بيت ما خصني نحل تال نحلو تا الثاني باش خصني تنجمع الفلوس. ماشي مشكل، دابا غنحاول هكا. دابا المهم حليت ال Royal Pass، هذا هو اللي بيت، هادشي اللي بيت انا. المهم دابا غادي نمشيو اسيدي نفتحو البادجات، الحظ ديالي وديالكم. بسم الله على بركة الله. على الله ودي تجينا شي حاجة اللي تفرح. نشوفو شنو كاين بعدا. كاين الاكا، يعني تطور المستوى الثالث، مزيانة. كاين هاد السلاح هذا تا هو زين. المهم نبداو على بركة الله. 1 2 3. هذا الحظ ديالي هذا. شيء الله أعلم. سي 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 سي. ديما حدي خايب، ديما حدي خايب. حشوم والله، لا حشوم والله. وهذا الحظ ديالكم نتوما، واش عندكم شي حظ ولا لا. بحالي بحالكم، ما هنا مشكلة بالله. تحلي واحد النقطة ديال ال Pass تحلات، نجمعوها حتى هي. هذا الحظ ديالي تاني، شوف شنو يجيني. بسم الله يا رب، يا رب تجينا شي حاجة مزيانة. عندي إحساس غتجي شي حاجة زينة، عندي إحساس. هادشي بقات 20، 10 ديالي و10 ديالو. نديرو شي ثغرة على الله. هذا الحظ ديالكم تاني، على بركة الله. وحتى شي حاجة ما بتجي، حتى شي حاجة. محشوم محشوم محشوم. أو هاد ال Royal Pass تاني تحل، مبقاش معنا ال Royal Pass تبارك الله. آخر 10 هما ديالي. الله يا رب باش نديرو شي ثغرة. نارو ما تجي والو، نارو ما تجي والو. حشومة والله، حشومة والله. اش حاطين لي هنا الاكا وهاديك. ما وصلنا والو هنا. الله. الله هادي تجيني فادي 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 ليش انا زعلان؟ على بركة الله. اش بغيت ندير انا بهادي دابا؟ اش بغيت ندير انا بهادي؟ اش بغيت ندير بها دابا؟ انا ما كاينش الحظ. غنمشيو نشوفو واش عندنا شي حاجة اخرى. بغيت نسبيني هنا ولكن ما عنديش الفلوس كاملة، تنجمعها ونرجع لكم. انا عندي وحده غنسبيني بوحده على الله. يا رب يا رب. اش هاد الزهر، اش هاد الزهر. الى هنا ينتهي هذا الفيديو. كما كيف ما شفت ما جانا والو، ما عرفتش علاش، ولكن ماشي مشكل. المرة الجاية من بعد ما نجمع الفلوس ديال اليور باس غادي نعاودو تاني نسبينيو في هداك الشيء الاخر.